بس امك تطلب منك كاسة مي. العرب والاجانب. نبلش بالسعودية. هاي يا وليدي، روح روح جيب لي كاسة مي. ايه تبشرين يما، الحين اجيب لك احسن كاسة مي. استنى اخوي، بس اجيب كاسة مي واجي. مصر ام الدنيا. ولا يا زين، انفز على رجلك، جيب لي كاسة مي وتعال. حاضر ياما، دلوقتي اجيب لك كاسة مي مفيش زيها بالدنيا كلها. الصيني او الكوري. عمك السوري. يا زين يا حمار، قوم جيب لي كاسة مي. يوم بالله عليك، بس استنى شوي، بس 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 شوي، بس شوي، استنى شوي، تحملي تحملي شوي، اعطشي شوي، تحملي. يلعن، تقوم لي اقوم اقص اذانك، قوم لك. اوه، قايم قايم. يا عم، شنو الاجيال هاي ما تفهم. بس يجي ابوه بدي اخليه يعلق راسه بالسقف. ولا اشوف ابوه، ما يشبعون طلبات، ما يشبعون طلبات. هذا كاسه هذا. هذا احسن كاسه لهم. هات يوم، هاي احسن كاسة مي بالعالم. اصلا مية زمزم هاي، صحيح ناقصة شوي لانه تو كنت ماشي والدعثات ونكب منها شوية، ما ياثر يعني، وهاي تسد لي جواتك.